سي عزوز اكيد شميتي ريحة الدجاج اللي جبتك. اش من دجاج ولا سفق، راه التعرج كيضربوا ليا في ودني، وهاد البندير عندكم ما مساويش. واش حتى شي واحد ما بقى كيرتاح في هاد العماره هادي؟ سانديك ما تبروفوكانيش، خاصك تعرف بان هاد الليله هي اهم ليله في حياتي. وكيقول لك واحد المثال، العريس الا تبروفوكا في عرسو عند رخصو تخلي نصو. ايوا مباركم سعود مولاي السلطان. عاود شنو قلتي؟ مباركم سعود الاخرى مولاي السلطان. يا شتي انت كسبتيني اللي دخلتي عندي، والفم اللي يقول تمر يقول السباكيه. المعنى ديالها حلاوة اللسان. وفي الحقيقة هاد ريحة الضميرة ديال الدجاج اللي ضربت ليا في الودن. يا واجيني من الاخر قولي بغيتي تاكل وما تبروفوكينيش. شكون انا؟ مولاي السلطان. عاود شكون انا؟ مولاي السلطان. يلا مرحبا بك اسيدي تفضل. الله يكبر بك. بسم الله. تيقسي غتمشي تبس على الناس بدل لبساني. سير لبس لك شي كومبلي ودير ليا شي بابيون في الكحل. هي اللي ما تعاودش في البلاقة. منار عطيو الناس يغسلوا يديهم، وعشرة عشرة في الطابلة، واللي عنده شي دري صغير تشبر. الله يجعل كل شيء مباركم سعود، الله يكمل بخير. سي كمال نسولك، واش الناس مازال ما جاوش ولا انا اللي جيت شويه بكري؟ لا ما عرضناش عليهم. هنيه عليك. اودي راه 3 سنين وانا مزوج بها. البارح حطات لي طاجين ديال البطاطا والزيتون. البطاطا شفتها الزيتون ما بانش ليا. سولتها قلت لها حبيبه فين هو الزيتون؟ قالت لي كون درتي هي العرس كون درت لك الزيتون. ما نكذبش عليك بروفوكاتني وانا نفكر وقررت باش ندير ليها العرس. وشنو سي عزوز ناكل طاجين بلا زيتون؟ لا لا مانا انت علاش ما درتيش له الزيتون؟ وكون درت ليه الزيتون كاع ما يدير ليا العرس. وانت شنو علاقتك بالزيتون؟ انه هو اللي بالعظم ولا اللي بالعظم؟ شنو الفرق؟ اللي بالعظم راسو عامر وقاسه ما تتسنطش، واللي بالعظم راسو خاوي غاهبين الريح اللي جا كيديه وكيوصل الهضره. انا اللي كنجيبني هو الزيتون الكحل، نفسو حاره ما تتخلطش، ما يدار مع مرقه، ما يدار مع كسكسو، ما يدار في طنجيه، الا ما تحطش في الطبسين بوحدو ما يتحطش. طلعتي زيتوني مع راسك. خرج لباه. شكون باه؟ زياد. تبارك الله، العائله كلها ميد دمى. الله يجعل كل شيء مباركم سعود. شوف احنا غادي نلوحوا الورد وانت شقمو. راه الفعل هذا شقمو حتى انت باش تتزوج نحضروا لعرسك. يلا لوحي. يلا ثلاثة جوج واحد. بلاتي بلاتي واش هذا حساب؟ واحد جوج ثلاثة. اي واش تي لحتي عليه الورد ولا لحتي عليه الباطل؟ لحت غا الورد. وعلاش غوت؟ لحتو بالفاز ديالو.